السلام عليكم. اليوم غنهضروا شي شويه على لا سودير باسكو علاش؟ لان بزاف ديال الاخوان كيسولوني تيقولوا لي علاش ما كيبغيش يشد لنا ليطار في لي غيد اللي كتصاوب لينا، كيبغيو يديروا شي موديفيكاسيون اولا يكحزوا ان غيد فيغ لافون ولا فيغ لاريير ولا شي حاجه من هذا النوع هذا، وتيلقاو مشكل ان كيديسوديو وما تيبغيش يعاود يتسودا ليهم، وتيسولوني تيقول لك علاش. اليوم غنهضروا شي شويه علاش، على حساب معرفتي، على حساب المعرفه المتواضعه ديالي عندي على المشاكل اللي يقدر يكون علاش ما كيتسودا ليهمش. اول حاجه غنبداو بالطوله. الطوله انواع، الطوله راه ما كايناش غير طوله وحده، الطوله راه كاين لينوكس فيه وفيه، يعني بنادم ما يتعشمش شويه في لينوكس. لينوكس اللي كنستعمل انا هو ان لينوكس اللي هو اليمونتير، يعني لينوكس مزيان ما كتشدش فيه الهنده، نو ايمونتي. وكاين اينوكس اخر بحال هذا، يعني الهنده كتشد فيه. في لاسودير غنهضروا شويه على هذا ونهضروا على هذا جليك سكلي. انا بعدا ما كنبغيش نخدم فيه لان ايفيكتيفمون ليطا ما تيبغيش يشد فيه. انا كنيفيتي هذا النوع هذا ديال الطوله اللي كتشد فيه الهنده. ثاني حاجه غنهضروا عليها هي لو ديكابون. لو ديكابون هو ضروري. لو ديكابون اللي كنستعمل انا كنستعمل هاد هامبطون. هاد هامبطون مكتوب فيه غريس ديكابون بور سودور ا ليطار، ولكن هادي سيتون غريس وانا ما كيعجبنيش نخدم بلا غريس، كيعجبني نخدم بشي حاجه اللي هي ليكيد لان كتسهل عليا في الخدمه. كنستعمل قطاره، يعني قطاره سي بليز افيكاس، يعني كندير القياس اللي بغيت وفي البليصه اللي بغيت بالضبط. وهذاك بون باش ندوز من ديكابون غريس لهنا ليكيد كنضيف ليه لاسيد وتنخلطو ونخليه، ومن بعد كنبدا نستعمل منه. هذا باغ اكزومبل هذا اللي كنستعمل منه انا اللي اليطا ليكيد، ولكن شنو فيه هاد لاكريس اون سي غريس مخلطه مع لاسيد. في هاد الحاله كنقدر نتحكم في الاستعمال ديالو، ولكن جربت حوايج اخرى من غير هذا ما عطاتنيش. نورمالمون كاين هذا اليطا تا هو غريس، اليطا غريس، هذا اليطا غريس تا هو كنت كنزيد فيه لاسيد وكان كيخدم لي مزيان. دابا كنستعمل هاد هامبطون راه فيه انت قرا غريس ديكابونت بور سودور ا ليطار، هادشي اللي فيه هو سين غريس بحالو بحال الاخر. سيتون غريس. هذا ثاني حاجه في لا سودور. ثالث حاجه غنهضروا عليها هو ليطار ماشي كاع ليطار يمكن لك تسودي به، لان ليطار فيه انواع، فيه بزاف ديال لي مارك، ولكن انا كنستعمل هذا النوع هذا ساهل تيدوب مزيان، وكاين بعض ليطار بحال هذا ما تيدوبش مزيان. نورمالمون خصني منين نشوفيه يدوب يولي اليطا ليكيد باش يشد لي مع الديكابون، باش ياخذ حتى لا فورم ديال لا بلاص اللي غادي نسوديو فيها. دونك كنستعمل هذا باغ اكزومبل هنايا المهم 60-40، وهذا كتلقى العكس 40-60، وما تيعطيوش هنايا شنو اللي 40% وشنو اللي 60%، ولكن راه كاين الفرق ما بين 40 و60 و60-40، يعني كاين الفرق. جربت حتى هذا النوع هذا لقيت فيه 40-60 حتى هو ما خدمليش، هاد الجوج هادو ما خدموليش، وهذا تيخدم لي مزيان. اما بالنسبه لا غروسور سا ديبون على النوع ديال لا سودور اللي تنديرو. بالنسبه لا غروسور انا عندي هنايا 1 ملم، كنستعمل بعض المرات حتى 1 ملم يدمي 2 ملم الا لقيتو، ولكن الا كان شي ايطان اللي هو مزيان بحال هذا النوع هذا تيدوب مزيان. الحاجه الرابعه اللي خصكم تعرفوا هو لا شالور.
لا شالور، يعني الفيراسودي خصها تكون سخونه وسخونه مزيان باش تذوب لي ليطان يولي اليطا ليكيد، يعني يولي ماء. الا ما وصلتش للضوما يعني ما تنضمنش بلا لا سودير راه غادي تكون مسوديه مزيان. وفي هاد ليطاب هذا داكشي علاش انا كنستعمل البوطه لان كتعطيني واحد لا شالور مزيانه، كنستعمل هاد النوع ديال لي فيراسودي. وهاد الفيراسودي اول حاجه بعدا السخونيه، ثاني حاجه النيطواياج. داكشي علاش دايرين بروس، انا فيكسيها باش كنيطوايي قبل اي سودير باش ما يكونش عندي الوسخ. دابا غنوريكم النيسي غنستعمل هاد ليطان اللي ما مزيانش، غنستعمل ميم ديكابون لا ميم طول مزيانه، وغادي نستعمل ديكابون ميم، وغادي نخدم بهاد ليطان هذا وغنديرو ان اكزومبل ونشوفو. هاد الكحوله اللي كتشوفوه هنايا راه ما مزيانش لا سودير. علاش؟ لان يوفو غادي ندير ليه بحال هكا غادي يتقلع وغنلقى ليطا ما دايبش مزيان. هذا ليطا ما مزيانش. هادو هما لي كونسيكونس ديالو. واخا تندوبو كتلاحظوا انه ما شدش، يمكن ليه اللوحه. لا ميم شوز، يعني غادي نديرو بلا ميم شالور لا ماء، غادي نبدلو غير ليطان باش تعرفوا بلي راه الفرق كاين في ليطان. هنا ملي كيولي في هاد ليطا هادي ليكيد كنعرف بلي ليطا راه شد مزيان، وديما تيبقى نخليه يبرد، يعني ما تنحيدوش وهو سخون. هذا سي بون سودير. حتى ملي كنبغي نحيدو ما تيبغيش يتقلع بصعوبه. وملي كنقلب هنايا ليطا كنلقاه داب، يعني داب مزيان، ولا كملت ليه الذوبان غادي يشد، غادي يسيح. شتيه دابا تأكدنا بأن النوع ديال ليطان عنده دور. حاجة أخرى دابا نستعمل لاكريس بوحدها. غادي نستعمل لاكريس بوحدها. لاكريس بوحدها شنو كدير؟ حتى هي ما كتعطينيش اون بون سودير، ولكن الخليط كيعطيني حسن. داكشي علاش كنخلطو. كنشكركم على التتبع. هذا كل ما عندي بالنسبه لليطان ولا سودير ديال ليطان بالنسبه لليكيد. نتمنى تكونوا استفدتوا وعجبكم الموضوع.